من اخوها الا تنطيني المهيدي، وانا مهيدي ما اريد. تدرين بي انا احب مهند، يعني انت الصديقة الوحيدة الي المقربه، تدرين بي شو يصير انا اسولف لك، وش يصير عندك تسولفي لي. يعني امي الا تنطيني لابن اخوها، وانا اريد مهند وما اعرف هسه شنو اللي اسوي. باع المشكلة مهند ما يدري، المشكلة انه هم قارين الفاتحة وهسه مهند ما يدري، خاف اقول له ويعوفني. مع غزولة حبيبتي، منين جابك هذا ابن عمتك؟ بعدين ثاني شيء هو أفضل شيء اللي هو الحب، ويا ريت تاخذين على حب تعيشين حياتك شريكة حياتك وتعيشين وياه سعيدة. باع هو افضل شيء صحيح الحب، وانت افضل صديقه عندي اللي تفتهمين وتخلين قلبي يطمئن. قومي نسوي glass عصير شي تشربين وبعدين نروح، يلا. شوف.